بيحبك قوي قوي. انا عمري ما شفت حد بيحب حد كده. ما اعرفش انت هتصدقيني ولا لا، بس انا كمان كنت بحبك. مصيبه ان انا مصدقاك يا سالي. عارفه ان انت كنت بتحبيه، والا كنت قلت عليه راجل مهووس ومتعقد بيكي، وليكي حق ما تبصيلوش. انا ما بحبش الشماته، وما بحبش حد يأنب لي ضميري. انا مش صغيره يا فريدة، عارفه الصح من الغلط كويس قوي. انا واضح ان انت مش عارفه الصح من الغلط يا سالي. انت فاكره نفسك حره في روحك؟ لما توصل ان انت تاذي اكتر حد حبك في حياتك، انا اسفه، انت مش حره خالص. كل ده عشان ايه؟ مفتكرش عشان الفلوس، عشان ايه؟ انت مش فاهمه حاجه. انت بنت طيبه وغلبانه وبنت ناس يا حبيبتي. تعلقتي بجود عشان هو راجل حنين ينفع صاحب وينفع اب لواحده زيك. وكان ينفع راجل لواحده زيك على فكره. لا ما ينفعش، عشان انا مش ملك نفسي، مش حره زي ما انتي بتقولي. أنا مش اسمي سالي على فكرة، سالي ده الاسم القالب اللي بيتباع بره عشان يسمع كلام، كلام يسمعه وكلام ينقله. زي ما عملتي مع ممدوح كده. ابعدي عني يا فريدة، عشان خاطري انا امشي من هنا. اديكي شفتي اخره اللي بيقرب مني ايه. جودة اتحبس جنبي مش عشان بيحبني وبس، لا، عشان لسانه. فريدة، عشان خاطري انا امشي من هنا. انا هكلم لك الجاليري تاني. انا عارفه ان انتي كرهاني ومعاكي حق، بس انا اسفه يا فريد، علي النعمه انا اسفه، وربنا ما حد حاسس باللي انا فيه، ما حدش عارف ان انا بتقطع. انا لو كان حد قال لي ان ده هيجرالي، لو حد قال لي يا رب، كنت ضربت نفسي بيس جزمة قبل ما ابقى سالي. علي النعمة كنت ضربت نفسي بالجزمة يا رب. سامحني يا رب، سامحني يا رب، سامحني يا رب. بدل ما انت قاعدة بتلطمي كده على الفاضي، احمدي ربنا ان انت لسه فيكي روح. انت لسه تقدري تعملي حاجات كتيرة قوي يا سعدية، كتيرة قوي. تقدري تمشي من هنا، تقدري تاخدي دار عم جودة، تقدري ترجعي له كرامته. بذمتك انت بتحبي فتحي العسال ده؟ اكيد لا. هاني قال لي على كل حاجة، قال لي الحيوان ده بهدل عم جودة ازاي وموته بحصرته. عشان ايه؟ انت عارفة الناس اللي جت مع فتحي امبارح دي مين؟ انت عارفة الناس دي بتهبب ايه هنا؟ الناس دي يا سالي جايه تبيع لنا سم في جتتنا، الناس دي جايه تموتنا وانتي بترقصي لهم. هما يموتونا وانتي ترقصي عشان يموتونا بمزاج. الذمه ده كلام؟ ده كلام يرضي ربنا اللي انتي بتشكي له همك ده؟ ربنا خلقنا عشان نبقى رخاص كده يا سالي؟
فريدة، فريدة جودة.